وشكون فينا اللي ما كيتشهاش السردين ولكن ما كيجيش بنين؟ من اليوم غيجيك السردين باحسن بنه واحسن مذاق وغيولي ادمان عندكم. دوزوا معايا نشارك معكم المكونات وطريقه التحضير. كيف كتشوفوا معايا غنخلي ماما هي اللي تعطيكم المكونات ديال الوصفة. غادي ناخذ هنايا واحد 3 المطيشات كبار وغادي نحكهم، واحد المعلقة ديال القزبر ومعدنوس، معلقه ديال الثومه، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم. وهنا غادي ندير معلقه ديال الكمون تكون وافيه، وغادي ندير واحد 2 عواشق ولا 3 ديال الزيت الرومية. غادي نخليه هنايا ندير هادشي في الكوكوط وغادي نخليهم حتى يتشحروا مزيان ويشرب، وندوز الكفتة ديالي. ندير هنا نفس العطريه اللي درت هكا، ندير هكا وندير واحد 3 العواشق ولا 4 ديال الروز، ندير شوية الربيع، شوية الثومه، شوية الملحة، شوية التحميره على حساب العاشق تكون صغيرة، شوية البزار، شوية السكنجبير. وغادي نشد هادشي ونمعكو مزيان هكا تيتشرب وتدخل ديك العطريه مزيان ونخليه على جنب. غادي ندوز هنايا، غادي ناخذ تقريبا شي، ندوز نرجع الكوكوط ديالي عفوا، نشوف هادشي راه تشرب، ها نتوما راه تشرب وشرب مزيان. وهنا ندوز ناخذ خضيره، خديت 3 الخيزوات و3 بطاطات قطع، غسلتهم وقطعتهم طبعا tranches صافي. رميت خيزو هو الاول، درت فوق منه بطاطا وستفت داك الحوت ديالي كواري ميان. ما تكبروش مزيان حيت راه فيه الروز، غادي قد ما كان الروز قد ما كيجيو الكويرات ديالكم كبار. ومن بعد البنات غادي نستف الكويرات كيف قالت لكم ماما في الكوكوط ديالنا. والبنات راه ماما اول مرة غدير في الفيديوهات ديالي، باقا يعني مترده وباقا خايفة، بشوية بشوية ان شاء الله تولي تقدم معايا الفيديوهات اولا الطياب اللي كيعجبكم. صافي هنايا غادي نستف الكويرات، غادي ندير من فوقهم فلافل الوان كيف كتشوفوا معايا. حاولوا بما امكن تستفوا داكشي مزيان مزيان باش في الحطه يجيكم مزيان. غادي ندير الحامض مصير، فلفله حارة، وغادي نروي هنايا بالماء يكون غليان، وغادي ندير الحوت ديالنا كيطيب. حاولوا بما امكن ما تكثروش الماء نهائيا، يعني حيت مازال ديك الخضرة وديك الفلفله كتطلق الماء ديالها. صافي هنا من بعد ما طاب لينا الحوت ديالنا غادي نضيف ليه كيف كتشوفوا معايا زيتون احمر، واحد شوية ديال الصلصه خلطتها بشوية ديال الماء، صلصه الطماطم طبعا، عاد باش ضفتها من الفوق كتعطيه واحد التعليكه وواحد اللذة يا سلام. صافي خليت ديك الصلصه حتى تشربات داك اولا شرب هذاك الحوت مزيان مزيان، وقدمت الطبق ديالي. جربوه وردوا عليا الخبر كيجي ولا اروع. هذا الطبق هذا من التقديم ديال المزار. صحة والراحة وبسلامه عليكم.